مساء الخير مشاهدينا، أنا حنان جيلاني وأقدم لحضراتكم نشرة العاشرة. كالعادة دائما نبدأ بالعناوين. الجمعية الوطنية للصوم تحتفل بالذكرى 25 لتأسيسها. تدريب المزارعين لإعداد السماد في بارنتو. تأهيل الشباب في الإدارة والقيادة. النيجر تعطي الضوء الأخضر لجيشي بوركينا فاسو ومالي التدخل. مناورات أستراليا فلبينية في بحر الصين الجنوبي. الحرائق تخلق قتلى وأرض محترقة في اليونان. احتفلت الجمعية الوطنية للصوم في إريتريا بالذكرى السنوية 25 لتأسيسها في 26 من أغسطس في أسمرة بحضور الوزراء وكبار المسؤولين في الحكومة والجبهة تحت شعار يهزم الصوم بالوعي. قال رئيس الجمعية السيد ولد ميكائيل سالة إن الجمعية الوطنية للصوم في إريتريا توفر تدريبات وتخلق فرص العمل وتطوير وتعليم حقوق الصوم لتعزيز حقوق الصوم خلال ربع قرن من عمرها، وذلك رغم صعوبة إعاقة الصوم وقلة القوى البشرية والمالية والمادية، معطية الأولوية لرفع مستوى الوعي حول حقوق الصوم. ونشر نمو وانتشار لغة الإشارة في جميع أنحاء البلاد. وشكر الشعب والحكومة على خلق بيئة مستقرة للجمعية لتطوير البرامج الاستراتيجية التي يمكن أن يستفيدوا منها الصوم. وقال المدير العام لإدارة الرعاية الاجتماعية بوزارة العمل والرعاية الاجتماعية السيد محرت آف السهاية إن الصوم جزء لا يتجزأ من المجتمع مثل جميع الأشخاص ذوي الإعاقة الآخرين، مشددا على ضرورة تهيئة بيئة صلبة للحصول على الفرص المتساوية في حياتهم ومبادئ استراتيجية للحكومة والجبهة. وحث الجمعية الوطنية للصوم في إريتريا على استخدام إنجازاتها كنقطة انطلاق لتعزيز تنظيمها ووحدتها. وتضمنت المناسبة أوراق بحثية ركزت على لغة الإشارة وحالة زواج الصم وأنظمة وأساليب تدريس الأطفال والكبار الصم، بالإضافة إلى جلسات فنية قدمها طلاب لغة الإشارة والصم. تأسست الجمعية الوطنية للصوم في إريتريا في يونيو عام 1998 وتضم 4000 عضو على مستوى البلاد، وأصبحت عضوا في المنظمة العالمية للصوم عام 2001. يتم تنفيذ الحملات في جميع المؤسسات الصحية في إقليم القشبركة لرفع مستوى الوعي العام حول حليب الأم في الفترة من الأول من أغسطس إلى نهاية أغسطس. قال الدكتور هايلوم كيداني رئيس فرع وزارة الصحة بالقشبركة في المناسبة المقامة خلال 23 من أغسطس في بارنتو إن حليب الأم غذاء لا غنى عنه للنمو الجسدي والعقلي الطبيعي في إريتريا. وقال إن عدد الأطفال الذين يحصلون على حليب الأم وصل إلى 98%، وحث المجتمع على زيادة مساهمته في زيادة النتائج. وأشار إلى أنه عندما يعاني الأطفال من سوء التغذية فإن نموهم العقلي والجسدي يكون محدودا ويصبحون عرضة لمختلف الأمراض والضغوطات الأسرية وتقل إنتاجيتهم، داعيا المجتمع والجهات الشريكة لتعزيز مساهمتهم في هذا الشأن. وفي الختام قال حاكم القشبركة سعادة السفير محمود علي حروي إن التغيرات المسجلة في القطاع الصحي في القشبركة هي نتيجة المساهمة العامة الكبيرة والجهود القوية التي يبذلها المهنيون الصحيون، داعيا للعمل المنسق بهدف تنشئة أطفال أصحاء. وبهذه المناسبة أقيمت مسابقة معلومات عامة احتفالا بيوم الرضاعة الطبيعية، واشتملت الأمهات المتفوقات الجوائز من يد سكرتير الجبهة في الإقليم السفير جابرة محمود علي. أدت الأمطار الغزيرة المصحوبة بالعاصفة إلى تدمير المنازل ومنتجات الملح في مديريتي مصوع وفورو بشمال البحر الأحمر. وقال منتج الملح أن الفيضانات الغزيرة في مصوع جرفت في 23 من أغسطس نحو 3000 كنتال من الملح الذي تم جمعه للحصاد في حقول ملح الزعكر، في حين جرفت حقول ملح كبيرة ونحو 5000 كنتال من الملح إلى البحر في حقول ملح قرقسوم.
وقالوا إن حقولهم تتضرر باستمرار بسبب الفيضانات القادمة من المرتفعات والأمطار الغزيرة التي تهطل في المنطقة، داعين الجهات المعنية لدعمهم بالآليات. ويوجد في مصوع حوالي 250 عضوا متآطرين في جمعيات منتجي الملح زعكر وقرقسم وحسمت. وبالمثل انهار خلال 24 من أغسطس 16 منزلا في قرى زولا وعد عمارو وجيل العندي وفورو، بينما دمرت 3 مدارس في قرى جيل العندي وزولا ومايلاكاسو. بالإضافة إلى ذلك لحقت أضرار بقنوات تحويل السيول المشاهدة حديثا في زولا وأفتا وحديش وعد عمارو. وفي الوقت نفسه نفقت جراء الأمطار الغزيرة 31 رأسا من الماشية في ضاحية إيغلا بمديرية عد قيح في 22 من أغسطس، حسب ما قال حاكم الضاحية السيد أحمد محمد. نظمت في 18 من أغسطس في قاعة عد بقعوب بعد خالة ندوة لأصحاب المرافق الخدمية، وقد تركزت على العلاقة الوطيدة بين العمال وأرباب العمل. وقال مسؤول وحدة العمل في فرع وزارة العمل والرعاية الاجتماعية بالأقليم الجنوبي السيد رزاني ولد أملاخ إن الهدف من الندوة القيام بأعمال جادة لإرسال العلاقة الآمنة بين العمال وأرباب العمل، مذكرا لتوظيف العمال على اتفاقية واضحة وبينة من الطرفين، موضحا في الوقت ذاته لتحكيم الطرفان بقانون العمل في حال حدثت مخالفات الاتفاقية من أحدهما. وذكر مسؤول الرقابة في فرع العمل والرعاية الاجتماعية في الإقليم الجنوبي السيد صالح حديش تنفيذ أعمال الرقابة على المرافق الخدمية وأصحاب المؤسسات، أيضا داعيا إلى توخي الحذر فيما يتعلق بآليات العمل تحسبا من تعرض العمال والعمل للمخاطر. في الختام قدم المشاركون آراء بناءة تتعلق بسبل تنفيذ آليات عمل مهمة. مشاهدينا فاصل ونعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، ابقوا معنا. تجمع نحو 20,000 مواطن من النيجر بالعاصمة نيامي لدعم العسكريين قضاة إمهال السفير الفرنسي 48 ساعة لمغادرة البلاد. واحتشد الفرحون بقرار طرد السفير الفرنسي بملعب سيني كونتشي مع انقضاء شهر على الانقلاب الذي أطاح بالرئيس محمد بازوم، مؤكدين رفضهم بالتدخل العسكري في بلادهم، في حين نشرت وثيقة تتضمن أوامر للقوات المسلحة بالبقاء في حالة تأهب قصوى. وردد المتظاهرين شعارات تندد بالعقوبات الاقتصادية التي فرضتها دول مجموعة غرب أفريقيا إكواس على النيجر، كما أعربوا عن تأييدهم قادة الانقلاب. في تلك الأثناء نشرت على نطاق واسع وثيقة داخلية أصدرها رئيس أركان النيجر لتوجيه القوات المسلحة بالبقاء في حالة تأهب قصوى. وتسعى مجموعة إكواس للتفاوض مع قادة انقلاب 26 من يوليو، لكنها تؤكد أنها مستعدة للتدخل عسكريا لاستعادة النظام الدستوري إذا فشلت الجهود الدبلوماسية. قالت وزارة الدفاع الأسترالية إن طائرة تنقل أفرادا من الجيش الأمريكي تعرضت لحادث في أثناء مهمة تدريبية في جزيرة ميليفيل شمالي داروين في الإقليم الشمالي بأستراليا. ونقلت وكالة الصحافة الفرنسية عن مسؤول أمريكي أن 3 عناصر من قوات البحرية الأمريكية قتلوا في تحطم الطائرة في أستراليا. وذكرت شبكة إخبارية أن طائرة هليكوبتر من طراز في 22 أوسبري تحطمت قبالة ساحل داروين وعلى متنها نحو 20 من مشاة البحرية الأمريكية. وفي السياق قال رئيس الوزراء الأسترالي أنتوني ألبانزي في تصريحات صحفية إن تركيز الحكومة ووزارة الدفاع ينصب إلى حد كبير على مواجهة تداعيات الحادث والتأكد من تقديم كل الدعم والمساعدة في هذا الوقت العصيب، مضيفا أن الحادث لا صلة له بأفراد من القوات الأسترالية. لقي 13 شخص على الأقل مصرعهم في مدغشقر في حادث تدافع عند مدخل استاد رياضي في العاصمة، وفق ما أفادت مصادر محلية.
ووقع الحادث عند مدخل الاستاد، حيث زهاء 50,000 شخص يتجمعون لحضور حفل افتتاح النسخة 11 من دورة ألعاب جزر المحيط الهندي. وكان رئيس الوزراء كريستيان نتاسي قد قال أمام الصحفيين في وقت سابق من أمام أحد مستشفيات العاصمة الذي تم نقل مصابين إليه الحصيلة قير النهائية هي 12 قتيلا وما يصل إلى 80 جريحا. ولم يتم إلى الآن تحديد سبب التدافع. من جهته دعا الرئيس أندري راغولينا الذي كان حاضرا في حفل الافتتاح إلى الوقوف دقيقة صمت حداد على الضحايا. أطلقت وكالة الفضاء الأمريكية ناسا ومؤسسة سبايس إكس المركبة الفضائية دراغون التي تحمل 4 رواد إلى محطة الفضاء الدولية في مهمة أطلق عليها كرو 7. وجرت عملية الإطلاق من مركز كينيدي للفضاء بولاية فلوريدا بحضور نحو 10,000 شخص تجمعوا لحضور عملية الإقلاع التي تمت بعد تأجيل دام 24 ساعة لمنح المهندسين يوما إضافيا لفحص مكون في مركبة دراغون. وتقود هذه المهمة رائدة الفضاء الأمريكية من أصل إيراني ياسمين موغابلي، وتضم الدنماركي أندرياس موغنسون والياباني ساوتشي فوروكاوا والروسي كونستانتين بوريسوف. وسيحل هؤلاء مكان 4 رواد موجودين على متن محطة الفضاء الدولية حاليا. ومن المقرر أن يقضي الفريق 6 أشهر على متن محطة الفضاء بهدف إجراء تجارب علمية. مشاهدينا، بهذا ختمنا نشرتنا الإخبارية. إليكم التفاصيل. الجمعية الوطنية للصوم تحتفل بالذكرى 25 لتأسيسها. حملة لرفع مستوى الوعي العام حول حليب الأم. الأمطار الغزيرة تتسبب في حدوث أضرار في مصوع. قرار طرد السفير الفرنسي من النيجر يطلق مسيرات فرح والجيش بحالة تأهب. قتلى من البحرية الأمريكية في تحطم مروحية عسكرية بأستراليا. 13 قتيلا وعشرات الجرحى في تدافع عند مدخل استاد في مدغشقر. مشاهدينا، انتهت نشرتنا لهذا المساء. تحية طيبة مني لكم، إلى لقاء قريب.